بين لي بلون وعاود ولا نكري لي فاصاد كلشي غادي نبقى نتحرك غير هنايا. دروك غادي نولي السوسو نكمل البني ديالي. غادي نكونستروي لي سوسو. اول حاجه نبدا غادي ندخل لي بوطو نكري لي بوطو اي لي بارامتري في هذيك كاع كيفاش غادي نولي نردها باش البارامتراج ديالهم يسهل علينا نهضرو. ها هما لي بوطو شوف نهضرو. هذا كان نافولي تاع ناتشورال ديالك طلعنا عليه واحد 0.4 والبوطو حنا غادي نقولو غير البوطو غادي يهبط هنا بموازن بوطو. خلينا من السبعة دروك السبعة تاع التالي فيكتيفو ماشي مشكل. البوطو غادي يهبط مثلا بموازن. دونك البارامتراج اللي غادي نعطي للبوطو هو هذا. قلنا ان ستركتور فيرتيكال دائما كتبارامتر من الديبي ديالها. هذا الريبير كيعرفها من الديبي ديالها. الريبير ابسولي اللي كيكون لاصق في الزيرو دي بروجي. يلا مثلا شحال غادي يعطينا شحال غادي يعطينا في الريبيراج ديالها غادي موازن خصنا ندخلوها موازن. شحال غادي ندخلوها لا هوتور ديال البوطو تاع البوطو بلا لا بلاطفورم 1 متر لا بكلشي 1.40 هو لي بارامتراج اللي نديرها. نمشيو نرامو لي بوطو غادي شوف باش تبارامتري ان بوطو كتمشي لهاد ليكون شو اي لاخر نكليكي عليه كتخرج واحد ليكون هنايا البارامتراج ديالو. هادي كلها كتعطينا البارامتراج بزاف البارامتراج ديال زيسكالي. عاود الا كليكيتي على البوطو غادي يعطيني بارامتراج بوطو وغادي نكليكي عليه باش تجبدها لي كامله. هاد لافينات تجبد كامله هي هاد لافينات اللي وسعتها ها هي لكن غتخسر لي ليكون تكبر. دونك غنديرها انا فلوطونط اللي احتاجيتيها تبان هكا تجي حسن فلوطونط باش تصغر وتكبر كما قلت. هذا هو زيرو جي بروجي اللي كيخبرني زيرو جي بروجي شحال غادي نكون غادي نكون موان متر. اكتب موازن لا موازن سير هذه موازن. هنا غادي نقول له نولي دائما نخدم هذا نولي مثل هي حتى شي ايطاج اخر نولي غادي نخدمو البوطو غير خاص بالسوسو. هذا شحال الهوتور ديالو 1.40 عاود لا تكتبش عاود لازم يلاه كتب 1 بوان لا باش تكتب مزيان يلاه كتب 1.4 سي بيان. وانا تاكد ليطاج دامبلونطاسيون راك عندك في السوسو عندك يكون شي ايطاج اخر. الوغ باش كيكون مبني بيطون ارمي ممكن نقلب بيطون ارمي نعطيه له ستركتور بيطون ارمي بيطون ماكر لا بيطون ارمي هاي ستركتور بيطون ارمي. دونك لو موديل تاعنا c'est un modèle en béton. L'aspect ديالو c'est un béton. Oui, c'est un béton. Béton brut. Ok. هنا لا لارجور 0.20 على 0.20 هنا تعطيني 0.30 حنا غنديرو بوان دو ياك كتب غير 2 دوك لان الفيرغول راني خليتها. يلا كتب صافي كتب. اوكي شوف البوان دونكاج البوان دانسيسيون مي بغيت نسالو من الوسط لان درنا انكري وي خدام البلاكس خدام بلاصاكس نهزو من الوسط نبقاو نحطو في الوسط. هنا بدك تهز وتحطو داكشي هو فين وي خصك تفكر مزيان. هو ما يصلحش الواحد اللي ما يفهمش الباتيمون. خص واحد اللي يكون
لا لا غادي يسهل في يدك، غادي يسهل غير حنا كنستعملو الاوتوكاد او الساو ما كيستعملوش هنا تقريبا الساو لا في هذه ولا في حاجه اخرى، كاين كيخدموا غير اوتوكاد. هي اوتوكاد سي با انت شو هنا تهبط متر كاب زيرو هنا انا غادي نولي للسوسو اللي انا مازال ما كملتوش نبقى فيه. دونك انا ندير لي بوتر ناخذ شي ناجوري لونغلي توجور ناخذ غير هاد لا كونسيبسيون بليزيور كونسيبسيون ديالهم. دونك ابو ستركتور اوريزونتال ولا ستركتور فيرتيكال؟ ستركتور اوريزونتال. فوالا الو او زيرو يعني كيفاش كيريبيريها ارشيكال بالنسبه للريبير ابسولي كتخيل راسك واقف فوقها وتقول عاد كان هوتو راني واقف، ماشي بحال قبيله ريبيرها من المنبس ديال قبيله البوطو من ريبيرها المنبس ديالو ماشي ستركتور فيرتيكال المنبس ديالو اذا موانزه ماشي حنا كنا فوقو، لان اذا كنا فوقو هي 40. دابا تخيل راسك غادي تراسيو للشيماج اللي فيه اللي عنده اون ايبيسود ديال 0 اللي تكون واقف فوقو اكل هاوتر تكون بارابور الزيرو 40 0 اذا هنايا كتب 0 هنا حنا خدينا في حنا لو مات كوم يونيتي وهي كتقول له لابوت راه فيها 0 لا الشيماج راه فيه 0 دو هوتور. دابا بقيت تكتب غير 4 تكون سيليكسيونيت لك صافي 0 صافي هاي ولا راجل 0 كتب 0.20 c'est ça. Alors c'est une sélection en béton armé, on a un aspect brut clair. معليش béton foncé ولا اللي كان c'est pas grave. Gars le jour c'est du béton foncé. Oui. Gars le jour. Voilà. Donc on a paramétré les poteaux, les poutres. هذوك يحسبوا هو des poutres. des chaînons c'est des poutres. حتى هنا تقدر ديرهم ريكتونغولار دو فاصون ريكتونغولار، يعني تبدا من هنا كيعطيهم لك ريكتونغولار حتى هما لي زاكس كيترسموا ها هو رسمهم ولا ترسم وحده وتريد ها هي يونيك من هنا الى يونيك هي وحده وتريد والاخرين اللي دايزين حتى هذا. حنا درنا هاد لا كونسيبسيون حنا ماشي شغلنا في الستركتور بلاديتي البلاصه مع الستركتور حنا خدينا انا شوازي هاد دونك هذا غادي يجي يتعمر بلا ليسوناج ويتعمر بلا دار دو فور بالسنتيمتر. هنا غادي تمشي للتيدار بلا ستركتور كيفاش دايره اوريزونتال. دونك غادي نريبيري لي ليسوناج قلنا غادي نختارو ليسوناج 0.30. دونك ملي نكون واقف فوقو شحال غنكون اكل هوتور بالنسبه لو زيرو دي بروجي بلس 0.30 سي تري بيان ندير 0.3 مزيان 0.30 وهو شحال فيه 0.30 حتى هو 0.30 سي با دي بيتون سي با دي بيتون ارمي سي de la pierre. C'est de la pierre, donc structure de pierre. On espère de la pierre naturelle. C'est de la pierre naturelle. La pierre naturelle, on va l'espérer. صافي هو تراسي حتى هو دابا حتى هو تقدر تراسي اما كيلكونك هكا الا كانت عندك اون ديسبوزيسيون كيلكونك ولا ريكتونغولار اورتوغونال ندير لهنا بروجي جاو جوله تستفد منه بزاف. البروجي الاول غير بغيت نكتشف الباركور ندخل واحد الفيديو غادي ندخلو مزيان كيفاش تحفر لو سور كيفاش تحفر لي فو وتطلع بهم لي بوكس باش لي متر يخرجوا صحاح لعندك عاد نطلعوا لا فوليمتري كيفاش تبني لا فوليمتري. الاغلبيه الناس كيتعلموا غير بور افوار لا فور كيدخلوش هاد البارامتراج نتاع حد
ايوا حنا غادي نديروه كيما هو وانت ايوه من بعد واحد انا بغيت عندك حتى بوليمتري واه واحد اللي عرف حتى الكونتيتاتيف نتاعو لا انا اللي غادي تبقى تخدم غير به من هنا حتى تقول لي دابا غير بوليمتري تبقى تخدم غير به يسهل عليك لي كوب كيكون لي زيسكالي صعاب لاكوب ديالهم كيتخلق الراس ديال بنادم نومبر ديال لا فاصاد يعطيه لك مطرق نومبر كالكالكيلي بوحدو كيكالكولي حنا في الغرب ديالنا لي سوناج غنديرو فوق لا دار دو فوا حتى هي 60 دار دونك غادي تكون على 0.30 شوف مزيان هادي سي لا دار دو فوا فيها 0.1 ديال لا هوتور وغادي تكون عليها 0.30 غادي تجي فوق ديك 0.30 دونك شحال غادي يكون هي 0.40 توتال غادي تكون بيري في الزيرو دي بروجي ا 0.40 لا بارتي فوقانيه نتاعها واه ملي كنكون فوق ماشي سيتي ليزونطا ولكن هي فيها غير 0.1 هي غادي يكون من يكون واقف فوقها ما يكون اون فا ديسوندر بار لا شوف فهمت وليت لك الطوات دابا هذه قبل ما نرسموها كانت هاد الخوا هذا كان 0.0 هذاك لا هاد الخوا من لهنا كان 0.40 عمرناه ب 0.30 بقات 0.1 الوغ اللي غادي نكون واقف فوق هاد لي سوناج غادي نكون 0.30 ولكن ملي غادي نبني داك 0.1 ونوقف فوق نولي 0.40 ولكن هي لي بيسون ديالها هي 0.1 دونك سي une structure دابا حتى هي اون بيطون ارمي ماشي ياك ما تبغي تصلي صاحبي الكافر واه زوكونت ولكن هي فيها غير 0.30 فيها غير 0.1 اوكي تركمو الضو ولا تمشي للدار ولا تمشي للدار ماراش مرضي ايوا صافي انا نمشي نصلي وانت راك هنايا خليت له لاسبي خليتي له لاسبي تاع خصو يدير بيطون فوالا كتسيليكسيونيهم شيفت بور سيليكسيوني لي زوطر فوالا وكتدخل لي زوبسيون تولي تدخل لهم ودابا كتقول له ما تخليش بي ناتورال مثلا بيطون فونسي ولا حاجه اخرى هذه لا ستركتور ديالنا دونك غادي نسجلو هاد الفيديو